السلام عليكم الاصدقاء. كما كتشوفوا في الصورة هذا راس ديال العجل، كما كتشوفوا راس مليح. ها كيفاش كان من بعد ما كيتفصل. غادي نفصلوه كامل طريفات صغار كما غادي تلاحظوا معنا، وغادي يولي بحال هكا كما كتشوفوا في الصورة. تبعوا معايا الفيديو، ما تنساوش like. على بركة الله نبداو. كما قلت لكم اصدقائي في هذا الفيديو هذا، كما كتلاحظوا معنا هذا راس ديال العجل، غادي نفصلوه كامل طريفات صغار. غنوريكم خطوة بخطوة. هانتوما كما كتشوفوا راس مليح. اول عملية كما كتشوفوا هي كنفصلوا العقدة على الراس. كنجيو لهنا وكنضربوا بالمقده، كنحيدوا العقدة على الراس، كتبقى العقدة بوحدها والراس بوحدو. من بعد ما كنضربوها بالمقده كتجي على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. هانتوما ها هي العقدة بوحدها كما كتشوفوا، هانتوما مع اللسان، يعني كما كتشوفوا راس سلعه مليحة. دابا غنقسموا الراس على جوج، هاد ال partie هادي ديال الراس غنقسموها على جوج، كتجي على هاد الشكل هذا كما كتشوفوا، ها هو مقسوم على جوج. من بعد يعني ها انتم كما كتشوفوا ها هي العقدة وها هو الراس مقسوم على جوج. دابا غنشدوا الراس غنقسموه طريفات صغار. غنبداو بالمخنفره، غنضربوا بالمقده من هنايا. من بعد كنجيو كنحيدوا العين كما كتشوفوا، غنحيدوا هاد العظم هذا وكنحيدوا العين، والمخنفره حيدناها. دابا غادي نحيدوا الحنك اللي لداخل، ها هو انتم كما كتشوفوا. بعد ما كنمشيو معاه بالجنوي كنضربوه بالمقده كيجي على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. دابا غنحيدوا الحنك اللي برا الخارجي كما كتشوفوا، كنضربوه بالمقده بهذا الشكل هذا. من بعد كنقطعوا بالجنوي بهذه الطريقة هذه كما كتشوفوا، يعني العملية سهلة انتم كما كتشوفوا. حنا الاخوان كنحيدوا ليه هاد العظومه هادو كاملين تقريبا، يعني كاينين كل واحد كيفاش كيفصلوا، كل واحد الطريقة ديالو. حنا كنحاولوا نقيوه maximum كما كتشوفوا، يعني هاد العظومه كاملين كاين اللي كيبيعهم، حنا كنحيدوهم كما كتشوفوا. تهلاو في ال client ديالنا كيديو احسن الحمى ديال الراس. كما كتعرفوا لحم الراس كيجي بزاف ديال الاستعمالات وخاصة الكسكس. ها هو الحنك الخارجي كما كتشوفوا، هاد العظم هذا كيتلاح كما كتشوفوا كنحيدوه. نفس العملية اللي درنا للنص الاول غنديروها لهذا النص هذا كما كتشوفوا، كنحيدوا ليه حتى هو الحنك الداخلي والخارجي والمخنفره كما شفتوها هي. يعني هاد العملية هادي غنديروها للنص الاخر، ها هو كيجي على هاد الشكل هذا. نتوما جوج حنوكه كما كتشوفوا ديال الداخل، هذا الحنك ديال برا وهذه المخنفره كما كتشوفوها هما جوج. دابا من بعد ما سالينا تكراد ولا فصلنا الراس، دابا غادي ندوزو العقدة. هانتوما كتشوفوا اللسان، ها هو لسان، يعني اللسان اللي عمرو كذب هو هذا كما كتشوفوا. غنفصلوا الاخوان دابا العقدة، غادي نقسموها كما كتشوفوا، غنضربوا بالمقده العظم غتقسم على جوج كما كتشوفوا هانتوما بهذا الشكل هذا. من بعد ما كنقسموها على جوج كنشدوا كل طرف كنقسموه حتى هو على جوج، كيجي على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. ومن بعد كنقردوا قريضات الصغار على هذا الجهد هذا كما كتشوفوا، وكنديروا من كل فنين طرف. هنايا كنديروا شوية ديال العقدة، شوية ديال المخنفره، شوية ديال الحنك، شوية ديال اللسان، يعني هاد الطريفات كاملين غنقردوهم طريفات صغار على هاد الشكل هذا كما كتشوفوا. هانتوما تقريبا الطريفات قد هكا، يعني ما كبار ما صغار باش يطيبوا دغيا. هانتوما واللسان حتى هو غنقردوه طريفات صغار، يعني ونصيبوا جميع يعني القياسات. ها انت نص كيلو، هذا كيلو كما كتشوفوا، يعني déjà مكوموندين الناس هادو اللي صايبت هنايا صايبتهم للناس. من بعد ما كنفصلوا طريفات صغار كما قلت لكم، كنديروا من كل حاجة كنديروا منها طريف، شوية ديال المخنفره، اللسان، شوية ديال الحنك كما كتشوفوا. ها انتم نص كيلو، كيلو راه رابعه، يعني اي واحد بغى شي حاجة كنصيبوها ليه. ها هي النتيجة النهائية كما كتشوفوا. يعني كما قلت لكم راه كل حاجة كنديروا منها شوية كيجي مبرع، وخاصة في الكسكس، يعني محبي الكسكس بالحمر الراس. ها انتم الحليمه زوينة. هكا غادي نكون وصلنا لنهاية ديال الفيديو. ما تنساوش الاخوان like، اللي باقي ما ابونيش مرحبا بك، اشترك في القناة وفعل الجرس باش ديما يبقى يوصلك الجديد. تهلاو في راسكم، الى اللقاء.